بنعمل treatment of the cause مثلا stop the offending drug. قول كده كلمه واحده، وقف الدواء مثلا INH، احنا كنا لسه قايلين من شويه من ضمن اسباب INH وقف الدواء. يقول لي طب ما هو اهم سبب مش الدواء، اهم سبب ليفر سيروس. ما هو اصل علاج الليفر سيروس هو ليفر ترانسبلانتيشن، لو كده مكتوب بعد شويه. يبقى اختار سبب تاني. لو اخترت سبب تاني قول مثلا ستوب ذا دراج، مثلا INH. ممكن تقول حاجه ثانيه treatment of hepatitis. نمره 2 treatment of the precipitating factor، مثلا correction of hypokalemia. ممكن تختار حاجه ثانيه. اهم precipitating factor للجي اي تي bleeding كان hepatic. اهم precipitating factor للجي اي تي للهيباتيك انكفالوباثي كان جي اي تي bleeding. قول injection sclerotherapy للهيماتيمسيس. ممكن تقول كده. اكتر حاجه تخلي عيان الليفر سيل فيلر يجيله انكفالوباثي هو bleeding من الجي اي تي. فقول injection sclerotherapy، يعني نحقن فيروسز بانجكشن عشان اخطر حاجه اهم حاجه قلتها bleeding. نمره 2 3 انت العلاج الوحيد بتاع العيان ده هو ليفر ترانسبلانتيشن، بس لحد لما تعمل ليفر ترانسبلانتيشن طب ما هو عنده اسايتس، ما هو عنده bleeding، خلاص صلح ده سيمتوماتيك تريتمنت للبليدنج. البليدنج ده ما بيتصلحش بارنترال فيتامين كي، ممكن اصلحه بحاجه اسمها فريش فروزن بلازما. الاسايتس قالوا اوعى تقرب للاسايتس، لان احنا قلنا من شويه ان عندنا لو قربت للاسايتس هتوديه على هيباتيك انكفالوباثي. تطلع جمله مشهوره جدا في الكلينيكال قالها لك، هنقولها ان شاء الله في الاسايتس، بتقول it is always better to keep the patient wet and wise rather than to keep the patient dry and drowsy. يعني ايه؟ يعني دايما احسن انا اخليه wet and wise wet and wise rather than to keep them dry and drowsy D&D. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ممكن قوي ان انا اسحب ميه بتاع البطن العيان اعمله تابل وانشفه يعني اخليه دراي، بس هيقلب مني دراوزي لان جايب انكفالوباثي. في حين ان انا كان ممكن اسيبه وقت يعني مبلول مليان ميه، بس في نفس الوقت وايز يعني مصحصح او محافظ على درجه الانتلكتشوال فانكشن بتاع البرين. بس always better في العيانين دول to keep the patient wet and wise rather than to keep him dry and drowsy. ما تقربش العيان ده بعلاج الاسايتس. الحاجه اللي بعد كده علاج الهيباتيك انكفالوباثي. طب هو علاج الهيباتيك انكفالوباثي ده اعالجه ازاي؟ اول حاجه العيان في البري كوما، وبعدين في كوما يبقى في عنوان كير اوف ديكوماتوز. اي عيان جاي لك في سؤال في امتحان ريتن كير عنده كوما يبقى لازم كير اوف ديكوماتوز. تجيبها من كتاب النيورولوجي. 2 4 حاجات مهمين جدا، اجل دول شويه. بعد كده بنكتب بعلاج الانكفالوباثي بندي دواء اسمه البورنيثين الاسبارتيت، اسمه في التجاري هيباناليز. الدواء ده بيعمل ايه؟ الدواء ده بينهبت الامونيا في الدم، بيقلل الليفل بتاع الامونيا. بعدين في كمان من ضمن العلاجات ادويه سيئه جدا قلت ما نفعتش، نظريا فكرتها كويسه بس جربوها ما نفعتش. اول حاجه برومكريبتين ودوبا، ده بيزود الدوبامين. طب ما احنا لسه قايلين الدوبامين بيقل كنورمال نيورو ترانسميتر، جربوه ما نفعش. برانش تشين امينو اسيد، طب انا لسه قايل الاروماتيك بيزيد والبرانش تشين بيقل، جربوه ما نفعش. قال طب ندي بنزودايزابين انتاجونست، جربوه ما نفعش. بنزودايزابين انتاجونست الفكره بتاعته ان يصحصح البرين لانه ضد البنزودايزابين، جربوه ما نفعش. الحاجه اللي بعد كده ان انت ممنوع تدي سيداتيفز، لو مضطر ولابد تدي فيري سمول دوزز من الدايزابام، لكن ممنوع تماما كونترا انديكيتد. ادي مورفين والا عاد يموت ان نو تايم. اخر حاجه خالص بنعمل حاجه اسمها تشاركول داياليسيس، يعني بتدخل دم العيان على هيباتيك ارتفيشال سبورت، يعني دم العيان بيخش على اجهزه فيها تشاركول فيكتس تشفط التوكسنز من دم العيان. هل ده يفضل على طول العمر؟ لا، ده مؤقت لمده كام يوم لحد لما تعمل له ليفر ترانسبلانتيشن. ليفر ترانسبلانتيشن دي اونلي هوب فور كيور، لكن عندي اهم 4 حاجات في علاج الهيباتيك انكفالوباثي ارجع لهم دلوقتي، اللي هم نمره 1 دايت، انيما، لاكتيروز، وستيرلايزيشن. الدايت نمره 1 قليله البروتين، مش عايزين نشوف بروتين عشان ما تديش فرصه البكتيريا انها تشتغل على البروتين وتطلع توكسيك كومباوند اللي هم نيتروجينس كومباوند. هتكتب في تذكره البيشنت بتاع العيان ده غذاء مرضى الكبد، يعدي عليه بعد كده دكتور التغذيه
يكتب قليل البروتين، ويكتب زياده كربوهيدرات عشان اقلل الكاتابوليزم بتاع البروتين، وتعتمد انت في الميتابوليزم بتاعك على الكربوهيدرات رادر عن اعتمادك على البروتين عشان تقلل تكسير البروتين وتحافظ على العيان ده، تزود له البوتاسيوم. ليه؟ لان البوتاسيوم هنا انت خايف من هايبوكاليميا وخايف من الكالوز، لان الهايبوكاليميا والالكالوزس ده بيعمل ده وده بيعمل ده، زي ما قلناش، بس خلي بالك دايما مربوطين مع بعض. فاذا انت عملت هايبوكاليميا هتجيب الكالوز. طب هو ليه في هنا هايبوكاليميا؟ في مليون سبب يجيب هايبوكاليميا ما قلناش، بس المؤكد ان عين الليفر سيل فيلير انت خايف من البوتاسيوم ناقص، فتديله بوتاسيوم، وتديله وجبه فيها بوتاسيوم مشهور فيها الفاكهه كلها ما عدا التفاح ناقص بوتاسيوم، لكن بقيه الوجبات الفواكه كلها غنيه بالبوتاسيوم. عكس بالظبط عين الرينال، عين الكدني. عين الكدني انت عايز تعمله ريستريكشن للبوتاسيوم في الدايت، لكن هنا عايز تدي البوتاسيوم في الدايت. نمره 2 بدي انتي بايوتيك. انتي بايوتيك عشان يخلصنا من حاجه مش عايز اشوفها خالص، اللي هي البكتيريا. انت مش عايز تشوف بكتيريا، فبدي انتي بايوتيك. الانتي بايوتيك نمره 1 نيومايسين، لو ما جابش نتيجه او لو كان العيان عنده رينال انتيرمنت اقلب على مترونيدازول. اصل النيومايسين نفروتوكسيك، فبقلب على مترونيدازول اللي هو الفلاشين. نمره 3 بنعمل انيما، والانيما دي عباره عن حقنه شرجيه. الانيما دي فايدتها انها بتطهر الانتستينال كونتنتس عشان البكتيريا ما تلاقيش حاجه تشتغل عليها. اخيرا في حاجه اسمها لاكتيلوز. اللاكتيلوز ده سينثيتيك دايسكرايد بتتفاعل مع البكتيريا. يحصل ايه هنا؟ الميتابوليزم يتحول، بيزود الاسيد. لما يتاخد اللاكتيلوز ده اولا بيعمل لاكساتيف افكت، لان اللاكتيلوز ده بيعمل لاكساتيف افكت، ده ملين، فلو اتاخد هيطهر الانتستينال كونتنتس من البكتيريا، يعني هيطهر الانتستينال كونتنتس فما يلاقيش البكتيريا حاجه تشتغل عليها. نمره 2 وده الاهم، ان اللاكتيلوز لما بيتاخد بيبقى ميتابولايزد ويزود الاسيد جوه الانتستين. لو زود الاسيد جوه الانتستين بيغير البي اتش بتاع الانتستين اللي فيها. البي اتش فيكال بي اتش بيبقى اسيدك، ده ما بيديش فرصه للبكتيريا انها تعيش، وهو المطلوب. يبقى انت لما تدي اللاكتيلوز ده غير انه بيعمل لاكساتيف افكت، بيخلق اسيدك ميديم غير مناسب لحياه البكتيريا، وده اللي احنا عايزين نعمله. يبقى هيساعد ده في كل الاربع حاجات المكتوبين دول في علاج الهيباتيك انكفالوباثي. اكتر حاجه بتفوق العيان هي الانيما. الانيما في الاربع حاجات دول هي اكتر حاجه بتفوق البيشنت. انا صايم نرجع.